السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة باب كندا. اليوم في هذه الحلقة غادي نتابع معكم المشوار والطريقة باش تحصلوا على عقد عمل من مكتب توظيف معتمد من طرف الحكومة الكندية وعنده مصداقية. في هذه الحلقة كيف كتشوفوا في العنوان، شوفوا غادي ترجموه بالعربية ولا لأن خصك غنحاول نخاطبكم دائما بالفرنسية، لأن الفرنسية ولا الإنجليزية، لأن من الأسباب الأولى ومن الشروط خص تكون عندك اللغة الفرنسية شوية وتكون إنجليزية لكن زائد عطاتك حظوظ أكثر. رجعوا الفيديوهات في الحلقات السابقة. غادي نتكلم لكم كيف تشوفوا هذا المكتب المعتمد من الحكومة الكندية المجاني دائما فابور، هو لي travailleurs étrangers toujours en demande pour les métiers spécialisés. كيف كتشوفوا في العنوان رغم الكوفيد رغم الكورونا وداكشي هادي بون لي travailleurs étrangers toujours en demande pour les métiers spécialisés. هذا كدعم اش كنقول لكم في الحلقات السابقه، راه سوق الشغل في كندا في كيبيك في لي زوت بروفانس راه محتاجين يد العامله، ولكن دائما بشروط. خص تكون عندك مؤهلات كيف قلت وتكون عندك شويه اللغه، وما يكونش عندك مؤهلات كيف قلت وتكون عندك شويه اللغه، وما يكونش عندك ان دوسي كريمينال يعني سوابق جنائيه. محتاجين ليهم لاسباب الشيخوخه، لاسباب نقص في اليد العامله، والاسباب ان البلاد كبيره والناس ما كتشتغلش بزاف، ما كيشتغلوش شي ميادين، ما عندهمش دبلومات ومهن دي ميتي سبيسياليزي. كيف كتشوفوا ها هو طالبين دي ترافايور اترونجي توجور اون دوموند بور لي ميتي سبيسياليزي. هاد المكتب هذا كيف غتشوفوا في المراحل كيهتم بالعمال الاجانب. عمال الاجانب ها هو trouver des manœuvres spécialisées miseront des faits particulièrement en région et خارج كندا. هذا كمثال هادو كيهضروا صحاب ترونسبور، الناس صحاب ترونسبور هادوك اللي عندهم كفاءات وعندهم مهن بحال لي زوبيراتور دو ماشين لور، لي شيفورات، لي شوفور دو كاميون لور، كلهم راه كاين نقص وجاي نقص. شوفوا هاد لي ميتين كنتكلم لكم عليهم دائما، لي سودور، لي ميكانيسيان demeure en forte demande. هادو نقص كبير، ملي كنقول حاد وكبير راه لا أبالغ في اللغة هذه، لأن كنعطيكم المعلومة والمعلومة الموثوقة دائما. تفاصون باش ندخل معكم ما كتبتش لكم هذا الشيء، غادي نخليه لكم تقراوه داكشي تشوفوه باش تعرفوا هذاك المكتب شكون هو. مان دوفر étrangère nécessite de la planification à long terme. هذا المكتب المميزات ديالو انه كيقدر يدير معاك فورماسيون، يفورميك ماشي بحال المكاتب الاخرين كيعطيك فورماسيون تدريب اون لين. هذه جديده باش تعرفوهم راه محتاجين. هذه لا قبلك سيبوزون عندك مهنه جو سي با بو نابورت، ناخذوا اي مهنه كيدير لك اون فورماسيون اون لين بار سكايب ولا شي حاجه، كيعطيها لك باش دير فورماسيون، كدوز واحد بتي تيست كيشوفك واش شاد واش عندك متمكن من ديك الحرفه ديالك، كيقبلوك وهما اللي كيتكلفوا لك بالاوراق الرسميه مع الحكومه الكنديه. كتشوفها في المراحل. هذا بون لو ريكريتور، هذا يعني لو ديريكتور دو لا كومباني. المكتب تشوفوا نمشيو ليه ديريكتومون كيفاش هذا التليفون ديالهم ديريكتومون. كونتاكتينو المصيفطين باغ ايميل. غادي نوريكم في المراحل الاخرى كيفاش كتتصلوا بهم، ما غاديش ندخلوا ليها مباشره، غادي نجيو لها هنا ريكريتمون انترناسيونال. شوفوا شنو هي المراحل اللي كيديروا. انتيغراسيون كومبليت يعني كيعاونوك ملي كتجي هنا باش تاخذ لا ريزيدونس بيرمانونت. دائما شوفوا الله يخليكم لسوفيتي الشروط. مع انت والعائله ديالك جوسكا ليميغراسيون دو سا فامي سي ديزير، لان كنصحكم الناس اللي كتجيهم عقود عمل نصيحه، ملي يجيك عقد العمل وكنتي متزوج ولا عندك اولاد راه من حقك تجيب الزوجه ديالك والاولاد ديالك تدخلهم في الملف، ما كيأثرش عليك، بالعكس راه كيعطيك نقاط. راه كنشوف شي تعاليق ما تظنش انها تجيب وحدك راه عندك ديزافونتاج وعندك امتياز كثر، بالعكس جيب معك الزوجه ديالك ولا انتي الزوجه جيبي معك الزوج ديالك، جيو كعائله لانك كتصرح في الوراق انك راك عائله. اذا جيو عائله من الاحسن لكم. راه كاين التعليم مجاني وكاينين بزاف الامتيازات غادي تاخذوا الاولاد ديالكم، يعني ما فو با غاتي سات اوكازيون، ما تخليوش هاد لوكازيون تمشي لكم. كيف باش ندخل معكم هنا بلانيفيكاسيون دي كونداتور. ها هم كيديروا معك اونتروفيو
كيف كنقول دائما في الاونلاين، ملي كيشوفوا السي في ديالك، السيره المهنيه يعني النموذج الكندي، دائما رجعوا الحلقات السابقه الله يخليكم، لقاو فيك ديك البروفيل ديالك. ها هو établir le profil de l'employé à recruter ainsi un plan de match pour le dénicher يعني باش يصطادوك، هذا هو لو تيرم فرونسي ديالهم، باش يصطادوك يعني باش ياخذوك. Suite à notre rencontre, nous préparons un calendrier des étapes clés de processus de recrutement à venir. Bon. تدخل هنا entretien d'embauche. هادشي خاصو يشوفوا الدبلومات ديالك، les compétences techniques, vérification de la formation académique، المؤهلات ديالك شنو عندك، جامعة ماشي جامعة، الباك ماشي باك، référence d'anciens employeurs. هادي كنظن في الدول العربية ما كيطلبوش، ولكن في كندا علاش كنقول لكم راه كاينين في كندا كتطلب، وفي امريكا حتى هي. ريفيرونس يعني سيبوزون انت دابا صافي 1 ولا 2 باش كنتي خدام في شركه ولا في اوتيل ولا جو سي با، في اي ناخذوا اوتيل خدمتي فيها سنه، ولكن واحد سنتين قبل ولا 3 سنين كنت حطيتي في السي في ديالك انك خدمتي في ريستورون ماكدونالد كمثال، خاصك تكون عندك شي اتيستاسيون ريفيرونس امتيتلاتر من عند المشغل ديالك، وتكون مطبوعه وداكشي مكتوبه انه راك كنتي كتشتغل في هذا المكان من هاد المده حتى لهاد المده. هذه هي اون ريفيرونس دونسيان امبلويور، هي هذه اون بتيت لاتر، شهاده ضروري تكون عندكم. اما شي واحد بحال دابا خدام 10 سنين في نفس المهنه ما كيحتاجهاش. انا كنهضر بالناس اللي عندهم من عام عامين 3 سنين وكاتب في السي في ديالك انك دوبوي قبل ديك 3 سنين اشتغلتي في موقع اخر، من الاحسن تكون عندك هاد لا ريفيرونس، سير طلبها من لومبلويور ديالك. ها هي دائما حتى هي كنأكد عليها، غتقول لي دائما كتهضر عليها، وي دائما كنهضر عليها فيريفيكاسيون دونتيسيدون جوديسيير، حيت كنقولها ونكررها ونقولها باش ما نعطيش الناس ما يضيعوش وقتهم. عندك شي حاجه اوبليسا. دوسي سونتي كنقولها حتى هي دائما، حتى يدوزو لك تيست ميديكال، هادشي ملي كتقبل فيك مرض معدي ما غاديش تجي. faire un choix de travail candidat choisi, démarche administrative juridique. شوف واش غيكتبوا هنا، هذه المهمه. notre équipe juridique هادو يعني راه عندهم دي زافوكا ودي جوريديك في المكتب باش نتفاهموا. هيا كيتكلفوا لك بالدوسي ديال الغوفرنمون كيبيكواز كنديان، يعني عندهم مكتب محاماه. travailleur au sein de notre entreprise un avocat spécialisé en mobilité immigration d'affaires reste disponible en ce temps pour vous. ملي كنقول ان افوكا وانا كونسيتون اغريي دائما في الفيديوهات ديالي، شوف واش كاتبين سبيسياليزي، حتى هنا عندنا تخصصات. دروا الترافاي بوحدو، قانون العمل بوحدو، ميمكنش تكون دير قانون العمل وتمشي دير قانون الطلاق ولا المدني ولا نو، ما كايناش في كندا هادي. ما تكنيكمون بحال راه ما عندكش حق ديرها كاع. هذا عندهم افوكا ديالهم. شوفوا راه فابور افوكا هنا ولا كونسيتون اغريي بار لو غوفرنمون، راه سا كوت ترو شير، راه غالي. هادو هما اللي كيعطوك المحامي باش تعرفوا اش كيديروا. هذه في حالة القبول ديالك، يعني من هما اللي كيتكلفوا لك بالاوراق ديالك. gouvernemental québécoise et canadien autorise l'accueil de votre travailleur au sein de votre entreprise un avocat spécialisé. يعني مني كياخذوا الوراق ديالك داكشي، المحامي ديالهم ديال هذا المكتب هو اللي كيدفع لك الوراق، كيتكلف لك بكلشي، انت كتبقى ناعس، ولكن كتخلص فاصون كتخلص المصاريف ديالك، يعني الطياره وفيزيت ميديكال في بلادك. اما هنا كلشي فابور. هذه راه ما كايناش في شي مكتب اخر. كنعطيكم دي معلومات قيمه ومهمه جدا باش تنجحوا في المشوار ديالكم. حيت ماشي كلشي كيديروا هكا. علاش هادو كيديروا هكا؟ لان عندهم مصداقيه ومحتاجين الشركات الكبار وداكشي كيثيقوا فيهم وعارفين واش كيديروا. يعني الا كان عندك الكفاءات والمهن وداكشي وقبلوك، هادو راك غادي تجي. الا في حاله عندك شي مشكل ديال مشكل بلا ما نقولوا نرجعوا لداكشي. كيفاش غادي تكونتاكتيوهم؟ انا نخلي لكم تقراو هادشي دائما باش ما كثرش عليكم، حيت دائما خصكم تقراو شويه. كتجيو الكونتاكت، هو كونتاكت تليفون ما تعيطوش بار فاكس، تقدروا تصيفطوا فاكس، ولكن كنصحكم بار كوريال. اهو كوريال، ها هو ريكروتمون دو شو اوبجي، تكتب اوبجي، غتمشي غدير تجواني ان سي في ديالك. هذا الكوريال ديال القناه ديالي اوتوماتيكمون انا نعاود نرجع له، كتكليكي عليه، ها هو ريكروتمون
كتجي لهنا كدير باركوريال، كتكليكي على باركوريال، ها هو كيمشي ديريكتومون واحد القناة. نتوما راه عندكم كوريدير، كتكتب لوبجي دوموند دومبلوا، كتكتب لي مو ان بتي مو اش باغي وداكشي كما يجب. انسيغي، غدير انسيغي، تدخل للفيشي ديالك كيكون عندك السيره المهنيه ديال كندا، النموذج الكندي، لو سي في يكون موجود، تانسيري هنا، يعني تدخلو هنا. الناس راك عارفيني كتفهموا واش كنقول. اونفويي، سي تو. السيره هي المهمه. علاش كنت رجعتوا الحلقات السابقه كنقول لكم راه لو سي في راه كيمثل 30-40% من ديك لا بروميير امبرسيون شكون كنت، هو السيره المهنيه. كتبوا داكشي، رجعوا الحلقه شوفوا كيفاش كتبوا اون باج با بلوس، كلير بريسي ديتايي، لي زانفورماسيون يكونوا بريسيز، داكشي منظم. التصويره حيدوا التصويره، كنقولها دائما وكنعاودها في فيديوهات. ما ديرش التصويره في السي في ديالك في السيره مهنيه، ما ديريهاش وما ديرهاش هنا، راه ما مقبولاش، راه يشوفوها ايكارتيوك. حيدوا التصويره، اون باج فيها كلشي، داكشي اجور، التليفون ديالكم يكون اجور، والكوريا ديالكم اجور، كتابليكيو ليهم. انا كان السي في، انا كان فيك الكفاءات ديالك كتلائمهم، غادي يتصلوا بك وراه هما غادي يجيبوك وغيديروا المحامي هو اللي يتكلف لك بالاجراءات القانونيه اللي ما كايناش في بلاصه اخرى. وها هي ترافايور اترونجي، باش ما يقولش شي واحد هادو راه خاصه بكندا، هادو اختصاص ديالهم العمال الاجانب المؤقتون، والاخرين لي بيرمانون يعني الدوام. حيت كاين اللي كيجيب كونطرا طرافاي فيرمي اوفير، هادشي دابا نشرحوه من بعد، سا شونج غيان. المهم انك تجي وتوصل للهدف ديالك. سميتو انا نحاول نخلي لكم السي في ديال السي في، نخلي لكم لو لين ديالو ار ام ريكروتمون انترناسيونال. ها هي انترناسيونال، غادي تلقاو في لا ديسكريبسيون. كنتمنى لكم حظ سعيد ونتمنى لكم تنجحوا في هذا المشوار. اون سي جامي il faut essayer. شكرا لكم اللي عجبكم هذا الفيديو.